السلام Today I am going to show you water sensor. This is the Arduino, wires, board, and LED. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا غسان من السودان، أدرس في المملكة العربية السعودية في جدة. أقدم لكم مشروع تعبئة مياه أوتوماتيك. اسمي غسان من السودان. اليوم حصنع إشارة.